اهلا، انا وليد عقيلي ودي حلقة جديدة من حلقات اليوتيوب اتمنى انها تغير حياتك للافضل. هتكلم في حلقة النهاردة عن الاغاني وعن طاقة وتأثير الاغاني على العقل الباطن. هل فعلا ممكن للاغاني انها تبرمج العقل الباطن سواء بالسلب او بالايجاب؟ هل فعلا ممكن للاغاني السلبية انها تجذب وتشد للانسان احداث سلبية اكتر في حياته؟ الإجابة أيوة طبعا، وخلينا كده نمسك الموضوع ببساطة بحيث تفهم الفكرة بشكل أعمق. مبدئيا لازم تبقى عارف كويس جدا إن كل كلمة أنت بتقولها وكل كلمة أنت بتركز عليها هي تعتبر توكيد بيتحفر في عقلك اللاواعي، وعلى أساسه بتبدأ تبث الذبذبات للكون، وبالتالي بقى بترجع ليك الذبذبات دي من تاني بنفس طاقة الكلمات وبنفس طاقة الأفكار اللي أنت ركزت عليها. جميل؟ طيب الأغاني أصلا هي عبارة عن إيه؟ الأغاني عبارة عن جمل وكلمات بصوت مطرب أنت بتحبه، وبتشتغل مع موسيقى مناسبة علشان تحفز المشاعر جواك أكتر وأكتر. بتبدأ إنك تسمعها كتير في أوقات متقطعة مع بعض، وبتتفاعل معاها بشكل قوي جدا وبتأثر فيك وفي مشاعرك. دي كده الأغاني. لو ركزت شوية هتلاقي إنها في العمق نفس فكرة التوكيدات الإيجابية، بل الأغاني تأثيرها أكبر وأعمق وبيحفر القناعة أسرع بكتير جدا من التوكيدات الإيجابية. وطبعا ده كله بيبقى بسبب الموسيقى وصوت الفنان اللي انت بتحبه وجو الأغنية اللي بيخليك تعيش المشاعر أكتر وأكتر. وبكده بقى سرعة برمجة العقل الباطن على كلمات الأغنية دي بتكون أكتر 10 مرات أو 20 مرة من أي توكيدات إيجابية عادية انت بتسمعها. بل كمان احنا بنحاول قدر الامكان في التوكيدات الايجابية وجلسات الاسترخاء اننا نخليك تعيش الخيال وتعيش المشاعر اكتر، بحيث ان القناعة تتحفر جواك بسهولة. مشكلة الاغاني بقى انك لو متعود دايما مثلا تسمع لاغاني سلبية واغاني هجر وفراق وخيانة، انت بكده حرفيا بتبرمج عقلك اللاواعي بشكل قوي جدا على كل طاقة كلمات الاغنية اللي انت بتسمعها دي. شخص مثلا بيسمع اغاني من نوعية ليه سبتني وليه خنتني ونفسنا نرجع زي زمان، نوعية الاغاني دي هي حرفيا هتشد وهتجذب ليه كل العلاقات العاطفية الفاشلة، وهيجذب في حياته كل الاشخاص اللي هتعذبه وهتبعد عنه في النهاية. شخص تاني مثلا بيسمع لاغاني من نوعية كتاب حياتي يا عين وموعود بالجراح وكل حاجة حلوة عمرها قصير، الشخص ده هو حرفيا عمال يبرمج نفسه على كل شيء سلبي هو مش واخد باله، عمال يطبق قانون الجذب بالعكس وهو مش واخد باله. فهيلاقي فعلا ان كل حاجة في حياته هي متدمرة وسلبية. والمشكلة بقى ان معظم الاشخاص دي هي اللي بتسأل ليه انا بالذات بيحصل معايا كده، وليه انا بالذات اللي عايش في فقر وعذاب ومعاناة. بس لو بصيت على طريقة حياته وعلى الحاجات اللي بيقولها وبيسمع ليها دايما خلال اليوم، هتعرف وهتتأكد كويس جدا ان اللي بيحصل له في حياته ده هو يستحقه جدا. ازاي اصلا شخص هيعيش حياة سعيدة ويستمتع بحياته ويعيش في غنى ووفرة وسلام داخلي وهو دايرة حياته كلها حوالين الأغاني السلبية وحوالين الشكوى والكلام السلبي؟ مستحيل يخرج من الدايرة دي إلا لما يبدأ يغير ما في داخل نفسه الأول، ويبدأ إن هو يغير قناعاته وإيماناته عن نفسه وعن الحياة. وأهم شيء على الإطلاق إن هو يبطل الأغاني الحزينة اللي هو بيسمعها. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. عايز أي شيء يتغير في حياتك لازم إنك تغيره داخل نفسك أولا. ناس كتير قوي ممكن ما تبقاش مصدقة ان اغنية سلبية واحدة الشخص بيسمع ليها هي بتأثر فيزيكال على حياته، ولكن الحقيقة ان فعلا اغنية سلبية واحدة تسمعها كذا مرة انا بأكد لك انك بعديها هتجذب احداث وسيناريو الاغنية دي لحياتك كواقع مادي. لازم تبقى عارف ان اي شيء العقل اللاواعي بيسمع ليه لمدة 7 ايام او 14 يوم او 21 يوم متواصلين مع شوية مشاعر وكثافة حسية عالية، العقل اللاواعي بيبدأ بعد الفترة دي ان هو يبرمج نفسه على الشيء اللي هو سمعه ده ويتعامل بيه في الحياة، ويبدأ ان هو يبث دايما ذبذباته للكون ويجذب للشخص ده كل الاحداث اللي طاقتها بتتوافق تماما مع كلمات الاغنية اللي هو بيسمع لها دايما. قولي دلوقتي اي نوع من الاغاني انت بتسمعه وانا اقولك مستقبلك رايح على فين. وده مش تنجيم ومش سحر، ده قانون كوني بيقول ان اي شيء انت هتسمعه وهتركز عليه لفترة بمشاعر واحاسيس عالية، الكون كله بيبدأ يتحرك ويعيد تشكيل نفسه علشان يخلق ليك الاحداث اللي انت مركز عليها دي. بحسب المشاكل اللي بتجيلنا دايما، ودي يعني احصائية من دماغي كده، 99% من الناس اللي عندهم مشاكل عاطفية كبيرة
ودايما مستحيل يستمروا في علاقة خطوبة أو زواج. ده بيبقى بسبب إنهم قعدوا لفترة طويلة جدا يسمعوا الأغاني حزينة عن الفراق والعذاب، وبالتالي هم انجذبوا الأحداث دي لحياتهم عن طريق أشخاص متوافقين مع طاقتهم تماما، وهم كمان كانوا بيسمعوا الأغاني حزينة عن الفراق والبعد، وبالتالي كل واحد فيهم هو قابل شبيهه وجذب أحداث لحياته بتتوافق تماما مع طاقة الأشياء اللي هو بيركز عليها، لأن الأرواح جنود مجندة، فما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. في 3 قوانين للعقل الباطن مهم جدا جدا انك تعرفهم، بحيث تقدر تفهم ازاي عقلك بيبرمج نفسه ايجابيا او سلبيا. اول قانون لازم تاخد بالك منه كويس، وهو بيقول ان العقل اللاواعي لا يفرق بين الحقيقة والخيال. يعني ايه بقى الكلام ده؟ يعني اي شيء انت هتشوفه في خيالك وهتتخيله بيحصل، حتى لو كان على سبيل الهزار او التسلية، عقلك اللاواعي هيعتبره حقيقة فعلا، وهيتعامل معاك وكأنك فعلا مريت بالتجربة دي، وبالتالي هيسجلها جواه اكتر وهتتحفر فيه، وهيبدأ ان هو بالسهل يكون كذبذبات. شخص مثلا بيسمع لأغنية حزينة ايا كانت بقى، فهيبدأ الشخص ده ان هو يتجسد المشاعر اللي حاسس بيها واللي بيسمعها دي لصورة ذهنية في عقله، وهيسرح فيها وهيفتكر كل شيء سلبي له علاقة بالأغنية دي، فبالتالي هو كده عاش الأغنية دي في خياله، وبكده عقله اللاواعي هو بيسجل التجربة دي وكأنها تجربة حقيقية الشخص مر بيها في حياته، وبتسجل في عقل الشخص مرة ورا مرة بقى، ومع تراكم الذكريات والمشاهد السلبية أكتر بيبدأ العقل اللاواعي انه يبرمج نفسه ويكون مبرمج على كل شيء سلبي، والشخص بقى بيلاقي نفسه متبني قناعات سلبية جدا، ومش بيبقى عارف هو تبناها منين. بيلاقي نفسه حزين ومكتئب ومش عارف هو ليه حاسس بالحزن، مع ان مفيش اي حاجة حصلت، ولكن المشاعر السلبية دي كلها قد تكون بسبب أغنية سلبية واحدة بس الشخص سمعها أول ما صحى من النوم، وبالتالي بقى رجعت ليه تاني كل طاقة الذكريات والمشاعر السلبية أكتر وأكتر. ناس كتير في الحقيقة ممكن تكون مرت بتجربة فراق أو انفصال واحدة بس على أرض الواقع مع شريك حياتها أو مع شخص كانت بتحبه، ولكنها عاشت الموقف ده في خيالها مئات المرات، وحست بمشاعر الوجع والألم مئات المرات، وكل ده بيبقى بسبب نوعية الأغاني اللي هي دايما بتسمع ليها وبتركز عليها أكتر، وبالتالي بتفضل في الدايرة دي مش عارفة إنها تخرج منها بسبب الطاقة والمشاعر الحسية العالية اللي هي عايشة فيها. فعلشان كده أول خطوة للتخلص من أي علاقة عاطفية قديمة ونسيانها تماما هو إنك ما تسمعش إطلاقا لأي أغاني بتتكلم عن الفراق. ليه سبتني وسبت فراغ كبير ونفسنا نرجع زي زمان؟ عايز أقولك إن نوعية الأغاني دي هي بتفكرك بموقف الانفصال العاطفي، فابعد عنها تماما بحيث إنك تفصل نفسك وتدي فرصة لعقلك إن هو يهدى وإن هو يساعدك أكتر على إنك تخرج وتتخطى المرحلة دي بسلام. تاني قانون بقى من قوانين العقل الباطن ان هو شغال بالتكرار وشغال بالمشاعر الحسية العالية، بمعنى ان كل شيء انت بتكرهه وبتتفاعل معاه بمشاعر حسية عالية عقلك الباطن بيبرمج نفسه عليه بشكل قوي جدا. ويعني ايه مشاعر حسية عالية؟ يعني احساس قوي جدا وعواطف جياشة. بتسمع مثلا ليه كل حاجة حلوة عمرها قصير، فبتبدأ انك تتفاعل مع الاغنية جدا وتفتكر كل الحاجات الحلوة اللي عدت عليك سريعا وتحس بالمشاعر دي جواك اكتر واكتر. دي كده تعتبر مشاعر حسية عالية. وخد بالك ان العقل الباطن في حالة المشاعر الحسية العالية ممكن يتبرمج من مرة واحدة فقط، وطبعا كل الاغاني هي فيها مشاعر حسية عالية جدا، وعلشان كده بتبرمج عقلك 10 مرات اسرع من اي شيء تاني. حتى في التوكيدات الايجابية احنا بنعمل ايه؟ بنقعد نكرر توكيدات ايجابية معينة لمدة 21 يوم، ونتخيل التوكيدات دي بمشاعر حسية عالية جدا علشان نبدأ اننا نفعل قانون الجذب. فنفس الكلام ده بقى هو بيحصل حرفيا مع الاغاني، فخد بالك كويس جدا من التكرار ومن المشاعر الحسية العالية لأي شيء انت بتسمعه وبتتخيله. ودلوقتي ندخل على ثالث قانون للعقل اللاواعي خاص بنقطة الأغاني دي، وهو بيقول إن كل ما تركز عليه هو يزداد ويكثر. وطبعا ده السورس وده الأساس اللي اتبنى عليه نظرية قانون الجذب بالكامل، إن أنت تجذب إلى حياتك كل ما تركز عليه وأنت تصبح ما تفكر به. فعلشان كده بقى نوعية الأغاني اللي أنت هتركز عليها دي أنت فعلا هتلاقي منها أحداث في حياتك. فلو انت بتسمع دايما لأغاني إيجابية ومبهجة وفيها طاقة فرحة وسعادة، انت هتلاقي حياتك كلها إيجابية.
وهتلاقي نفسك فرحان دايما بسبب أو من غير سبب. أما بقى لو انت بتركز دايما على الأغاني السلبية والحزينة، فبكده انت هتلاقي نفسك برضو مخنوق بسبب أو من غير سبب، وهتجذب الأحداث السلبية لحياتك أكتر وأكتر. فعلشان كده اختار انك تسمع وتركز بس على الأغاني الإيجابية والأشياء الإيجابية والحاجات اللي بتحفز جواك مشاعر وأحاسيس إيجابية، بحيث انك تلاقي منها دايما في حياتك. وكمان في حديث خطير جدا لسيدنا محمد بيقول فيه: البلاء موكل بالقول. وزي ما أحد المفكرين قال: قول العقل خيال. بمعنى ان مجرد تخيلك لصورة ذهنية معينة انت بكده تعتبر بتقولها وبتنطقها، ولكن بعقلك، فبالتالي بقى هتجذبها برضه لحياتك. فتخيل بس الصور الذهنية الإيجابية والحياة الإيجابية اللي انت عايز تعيشها فعلا كواقع مادي، وبكده انت هتكون بتوجه تركيزك فقط في المسار والاتجاه اللي انت عايزه فقط، وبالتالي هتقدر بقى انك تجذب لحياتك كل شيء إيجابي انت عايزه بمنتهى السهولة واليسر. طبعا مش عايز اقولك امنع نفسك من نوعية اغاني معينة او ما تسمعش لنوع معين من الاغاني، لان ضد جدا ان الانسان يتحول لآلة تحت مسمى الايجابية. ولكن في فرق كبير جدا بين انك تسمع لشيء معين بوعي وبدون ما تتفاعل معاه بمشاعر واحاسيس عالية، وبين انك تسمع ليه بدون وعي وتعيش المشاعر السلبية اكتر واكتر. فكل اللي احنا بنعمله اننا بنعلي الوعي والادراك عندك، بحيث انك حتى لو بتعمل شيء خطأ مثلا انت تكون بتعمله بوعي، وبالتالي بقى ده بيقلل جدا من تأثيره السلبي عليك. وراقب حالتك النفسية ومشاعرك دايما. لو لقيت انك في وقت معين انت بتميل اكتر للاغاني السلبية، يبقى بكده انت محتاج تركز اكتر على اشياء ايجابية، بحيث انك ترفع من ذبذباتك من تاني وتوازن الطاقة جواك. ولو لقيت بقى انك بتميل دايما لاغاني ايجابية وبتنفر دايما من الاغاني السلبية والكئيبة، يبقى بكده انت طاقتك ايجابية جدا وفي احتمال رائع جدا جدا، لان خد بالك ان كل شخص هو بيميل فقط للشيء المتوافق مع طاقته. فلو شخص مثلا طاقته سلبية، اول ما هيستمع لاغنية سلبية هتلاقيه استريح لها جدا وانسجم معاها، وده لان ذبذباته هي متوافقة تماما مع طاقة كلمات الاغنية السلبية دي. ولو شخص تاني ايجابي وذبذباته مرتفعة، اول ما هيبدأ يستمع لأي اغنية سلبية هتلاقيه بينفر منها دايما وبيغير على طول، وده لان طاقته وذبذباته هي مرتفعة وعالية جدا، وبالتالي بقى بتتنافر مع طاقة كلمات الاغنية السلبية. فده كده معيار بسيط تقدر تعرف من خلاله ان كانت طاقتك ومشاعرك ايجابية او لا. وبكده اكون وصلت للنهاية. شكرا ليك واشوفكم على خير ان شاء الرحمن.